إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. تسمعون أو تلاحظون في زي التقطيع. السيارة لما تكون صافية بالكامل صوت المخارج حق الشكمان دائما تكون متناسقة على نمط واحد. تلاحظوا عندي هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. سيارة أعتقد 2017 جاني قبل كذا قبل فترة وسويت له صيانة أعتقد، واتضح إنه عنده مسفاير متنقل أو متغير يعني مو ثابت، فشكينا في ترمبة البنزين. فالرجال ما شاء الله بعد فترة جاب لي ترمبة البنزين. والسيارة بشكل عام لما فحصني فيها كمبيوتر ما في أي أكواد، عزمها ما شاء الله تبارك الله، لا في عقبات لا في صيف ولا غير، ما في أي مشاكل تذكر على أنها تقول علامة ترمبة البنزين. لكن الأسباب ترتفع حقت المتنقلة هذه للأسف كثير، يا أما يكون ضعف بخاخات أو ضعف ترمبة البنزين الكهربائية أو الميكانيكية حق الجي دي آي اللي في المحرك. لكن احنا الآن جينا الآن بنغير ترمبة البنزين. الرجال قال بغيرها لأن السيارة ما شاء الله تبارك الله ماشية حدود 162، فقال بيغيرها مجرد من باب الصيانة. وبرضه إذا جينا نغيرها راح نغيرها إن شاء الله، نستخدم اللي هو المحلول حق تنظيف البخاخات لعل وعسى إذا كان مثلا ترمبة البنزين، لأن الحين على ترمبة البنزين الحالية هذه ماشية 160 ما أقدر أضيف المحلول، لأنه لو ضفنا المحلول أنا على الفلتر القديم راح يسبب مشاكل. فالمحلول حق تنظيف البخاخات أو نظام الوقود يفضل إنك تستخدمه من البداية والسيارة جديدة كل 10 أو 15 ألف، أو إذا غيرت فلتر ترمبة البنزين. بس السيارة تمشي أكثر من 100 ألف وأنت ما أنت منتظم على حق الوقود، فصعب جدا تيجي تحط لها المنظف هذا، لأنه راح يقفل لك الفلتر، وممكن لو صح حقت الفلتر راح ينقلها على البخاخات ويعدل نظام الوقود. على العموم فحصنا كمبيوتر ما كان عندي فيه أي شكواد. طبعا 2017 ما عندي أكواد تخص الماكينة المحرك، كلها أغلبها أكواد قديمة. لكن الحين أنا بروح على البيانات الحية وبنشوف الداتا ستريم، ونروح على داتا المسفاير. طبعا تسمعون الآن التقطيع واضح. فالآن بنخش على البيانات الحية وبنشوف البيانات المسفاير حق السرندلات مع الترتفة. لاحظوا عندي الآن السرندلات، لاحظوا عندي الآن واحد ترتفع تروح وترجع. وعندي برضو هنا رقم 3 و1. المشكلة ما هي ثابتة. لاحظوا تختفي أدعس بنزين،
الحين 2 1 3. لاحظوا يعني واحد دائما ما شرفك الله هو الأعلى. اثنين 3. على العموم احنا ان شاء الله راح نغير تربة البنزين كجراء صيانة وقائية او كصيانة، وبعدها راح ان شاء الله نحط المحلول وبنشوف التغييرات. ما في تغييرات راح ان شاء الله نشوف البخاخات، لان البخاخات نظامها الجي دي اي. نظام البخاخات الجي دي اي هذه دائما اذا توسخت البخاخات يصير فيها تهريب في الضغط، لانه احيانا يكون الوساخ تقفل المجاري حقت البخاخات. ايضا ناهيك عن هذه الموديلات 14 16 14 الى 17 اعتقد 18 في السيرا والسيلفرادو والتاهو اليوكن، اعتقد برضو من نفس 2015 الى 2020 او خاصه الى 18. جت في بعض البخاخات عيوب مصنعيه، وحتى في نشره فنيه ان شاء الله اذا لقيتها حضيفها في الوصف. النشره الفنيه هذه تتكلم على انه في ارقام بخاخات بديله، ارقام بخاخات بديله اللي بدل اللي كانت عليها موجوده في جت من الشركه. على العموم راح نطفي الان وراح نكمل اجراءات اللي هو تبديل ترمبه البنزين. طبعا تغيير الترمبه لها طريقتين، في طريقه عن طريق فك الحوض، وفي طريقه عن طريق فك اللي هو التانكي. التانكي للاسف فل او فل الا شوي بسيط. ايضا من المشاكل انه اغلبها كلها هوزات. وايضا من المشكله الثالثه او الاهم هي اللي هو ترمبه البنزين، دائما المواسير حقتها تيجي بلاستيك، فاحيانا مع الفك والتنزيل تنكسر معاك بسبب مشكله. فانا افضل انه الحوض اقل مجهود وجاء اقل ممكن مشاكل. كلها مكونه من مسامير للحوض، عندي هنا 2، واحد هنا وواحد ورا، وعندي هنا واحد وقدام واحد، يعني حدود يمكن في كل جهه 4 مسامير. راح المسامير الجهه اليمين ما راح افكها بالكامل، راح احررها تحرير بس. اما اللي هنا عندي راح افكها بالكامل عشان بعدين ارفع تدريجي عشان اقلب الحوض على الجنب. نقلب الحوض على جنب درجه معينه عشان نوصل لترمبة البنزين اللي هنا. طبعا انا فكيت الكفر عشان المره الاولى لما فكيت الكفر كان شويه مضايقني، بس الحين عشان بس اخذ راحتي في حركه الدخول بعدين لما نفك الحوض الى الترمبة. فكيت المسمار لجهة اليمين حق المعاون والراكب، هذا خلف الصندوق الأمامي. أول واحد هنا وهذا الثاني. طبعا هذا بس أحرر تحرير المسمارين الأمامية. المسمارين اللي هنا راح أشيلهم بالكامل عشان لما أرفع يصير هذا ما يميل وينقرص ظهر الصدام، يعني يرتفع معنا شوي. وإذا اضطريت يمكن برضه راح أفك الأمامية. أهم شيء لما نميل من جهة اليمين يسار ما يكون يميل على جهة الصدام، يعني بشكل أهم شيء إنه يرتفع شوي عشان نتجنب احتكاك البدي. وهذا عندي من الخلف جهة اليمين، هذا عندي واحد تم فكه. أيضا عندي برضه مع الصدام في المؤخرة، هذا برضه عندي واحد تم فكه. نفس الشيء برضه جهة الراكب أو السواق، هذا عندي واحد الخلفي حق السواق أو جهة السواق. وهذا عندي برضه اللي عندي السبير من جهة اليسار. هذا جهة السواق للأمام،
نفس الشيء هنا. هنا راح نفتح المسامير اللي هنا حقت الخزان او اللي هي تانك البنزين، بس بعدها راح نرفع ان شاء الله بالرافعة. جينا نرفع الصندوق. في عندي هنا اسلاك مثبتة في الشاصي او البدي او الصندوق او الحوض. راح نفك الكليبسات هذه كلها عشان يتحرر معي الاسلاك اللي عندي هنا. طبعا كلها ثلاثة بس، تحررها عشان تاخذ حرية الصندوق بدون اي سحب للضفيرة. فكينا الكليبسات حق تثبيت الحوض. طبعا حطيت الكرتون هذا عشان اعزل البادي عن الصدام. هذا عندي الآن بعد ما رفعنا الحوض سويت برضه تنظيف حول الترومبة. الآن راح نفك إن شاء الله الهوزات الكليبسات والأفياج حق الضفيرة اللي عندي هنا، وراح نطلع الرقبة حق التثبيت أو عفوا نثبت مجموعة الترومبة اللي هو عن طريق الدق هذا، بعد ما نطلع الهوزات ونطلع الأفياش. هذا عندي هنا كليبسات. هذا عندي الأهواز، هذا هوز الإيفاب، هذا هوز البنزين، هذا الحساس حق ضغط البنزين، هذا فيشة البنزين، وهذا عندي الضفيرة. راح ندق المثبت حق الترومبة اللي هو الرقبة هذه ونطلع الترومبة. فكينا هذا عندي لا الرقبة حق التثبيت حق الترومبة. هذا عندي لا الترومبة. هذا عندي الترومبة الجديدة، وهذا عندي الترومبة القديمة. الآن بس نشيل العوامة وننقلها على الترومبة الجديدة. راح نفك الفيش حقها هنا، هذا الأسود، وراح نفكها من الكليبس اللي هنا. وهذا عندي العوامة. وهذا عندي العوامة راكبة في مقرها، تم تركيب الفيش الأسود حق العوامة. أنا كذا جاهزة عندي ترومبة للتركيب. طبعا في التوضيح الناس اللي تقول انه التاه واليوكي ما يجد له صفاية بس فقط فلتر، لاحظوا عندي هنا ايش هذه؟ هاي صفاية بنزين اللي جوا، صفاية خارجية، وهذه العلبة بفلتر. طبعا تنفك المجموعة هذه عن طريق هنا كليبس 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 تطلع بالكامل. بالله عليكم إذا كان هذه صفاية البنزين بهذا الشكل، إذا كان هذه صفاية البنزين بهذا الشكل،
أجل بالله عليكم كيف بيكون الشكل جوا. هذا الحين لو بحط فيها علبة استلكو كاملة ما نضبط، لكن الإشكالية ما هنا. الصفاية هذه تنقي الشوايب الموجودة في تانك البنزين قبل وصولها للفلتر أو قلب الترمبة. طيب الفلتر هذا كبير، وظيفته تنقية الشوايب الدقيقة اللي قبل وصولها للبخاخات. هذه قبل وصولها للترمبة، هذه قبل وصول البخاخات. يعني البخاخات ما توصلها إلا أشياء بسيطة صغيرة جدا، لكن مع الترسبات ومع الاستخدام راح تكون طبقة زي كذا وأكثر على مجاري البخاخات. على مجاري البخاخات. مشكلة ما عندي والله بخاخ يسدلكم، لكن هذا بس فيضا من غيظ. يعني الآن الأشياء هذه اللي موجودة هنا لو تروح حتى الآن تنظفها بس يدلكوا بخاخ واحد ما راح يكفيها، وراح تطلع منها أشياء تقول زيوت، فما بالك في الكمية هذه. الكمية هذه طبعا الفلتر كرتوني من جوا، هذا بس للتوضيح. فهي حالها من حال أي سيارة لها منظومة فلتر وصفاية، وحتى الصفاية أعتقد أنها تنفك، وراح أنا أوريكم إن شاء الله. هذا اللي عندي الآن مجموعة الترمبة. هذه القاعدة مع منظم الراجع، هذا بلف منظم الراجع. هذا عندي صفاية مع الفلتر، بلف منظم الراجع. هذا عندي هنا، هذا بلف منظم الراجع أو منظم الضغط حق البنزين، فلتر تربة البنزين. لاحظوا بالله، لاحظوا الكوارث، لاحظوا. هذا بس جزء بسيط، لاحظوا. تقول زيت ماكينة. لاحظوا هذا جزء، هذا فلتر تربة البنزين. هذه فلتر تربة البنزين، قلب الترمبة أو ترمبة البنزين، صفاية البنزين، منظم الضغط، الحاوية، المجموعة حق التثبيت. وهذا عندي حساس الضغط. زبدة الموضوع كله إنه هذا ما يتصين، فعشان كذا الترمبة تنحشر وبعد فترة صارت تنحرق. هذا بس للتوضيح. ركبنا الكليبسات حق حوز الترمبة بنزين، حق الإيفاب، حق الإيفاب كليبسات الداخلية مع الخارجية. لا راح نركب ضفيرة اللي هي هذه. هذه القفلة حساس ضغط تانك البنزين. كذا عندي ترمبة البنزين جاهزة. الآن بس ندق السلف نتأكد من ترمبة المؤشر ومن التشغيل. شغال تمام. هذا عندي برضه الآن تأكد من التهريبات وكل شيء. أنا كده خلصنا إن شاء الله التطبيق، راح الآن ننزل إن شاء الله الحوض. قبل تنزل الحوض بالكامل ترجع الكليبسات في مكانها. تم شد المسمار الأمامي حق السواق أو جهة اليسار. إذن هذا عندي مسمار الخلفي دائما
اللي عند السبير لاحظوا، وهذا اللي ورا. وهذا جهة اليسار. وهذا جهة اليمين من الأمام. كذا إن شاء الله انتهينا من الحوض بالكامل. بعد ما شدينا المسامير وكل شيء حق الحوض، ركبنا الكليبس والمسامير حق هوزات البنزين اللي ركب في الغطاء. كذا انتهينا. طبعا الرجال ما شاء الله تبارك الله من حقين القنفذة، جاء ظروف عمل وبيرجع بكره. الآن الأفضل لاستخدام المحلول حق البنزين أن يضع على حسب الكمية. في بعضها يقول لك العلبة تكفي 70 لتر. طبعا هذا حوض والتهويل يمكن ما راح يقل عن 98 لتر، يعني أقل شيء ممكن علبتين إذا كانت تكفي كل علبة 70 لتر، أو علبة كبيرة إذا كانت تكفي أكثر من كذا، ويفلل السيارة ويمسك فيه خط. ليش؟ لما يمسك فيه خط مع استخدام المحلول راح يكون بخاخات شغالة باستمرار على مدار الساعة على طولة مسافة السفر، راح يكون مفعولها أكثر. إنك أنت لما تمشي شوي مشوار وتطفي وتشغل وتطفي كذا يصير فيها ماء. لكن حركة البنزين واستهلاك البنزين عن طريق البخاخات مع المحلول باستمرار، كل ما كان فترة متواصلة أكثر كل ما كان مفعولها يكون أفضل، وإن شاء الله راح يفرق معه. لأن لحد الآن احنا غيرنا ترمبة البنزين لكن فيه نوع ما تفتفة أو مس فاير بسيط. الأفضل الآن يحط المحلول ويمشي فيه خط. طبعا هو رايح جاي، إذا ضبط مع الأمور الحمد لله، ما ضبط ولا مع نوع عن مشكلة البخاخات. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.